يا السلام عليكم وتنتمنوا تكونوا كلكم بخير وعلى خير. واليوم تنقدم لكم واحد الطويجين الكبده مشرمله واللي على طريقتي اللي تيجي اكثر من رائع. بسم الله. كنحتاجوا الكبده، القزبر ومعدنوس، البزار، سكنجبير، المصير عادي ماشي الحي، خرقوم، تحميره، الكمون، الملحه، القزبر اليابس، ثومه محكوكه، البصله، الزيتون اللي تيبقى للتزيين، زيت العود. وندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه فاحنا كناخذوا الطاجين، كنديروا فيه البصله اللي كنحاولوا نديروها شويه بزيت، كنديروا الثومه، ونديروا شويه ديال زيت العود، ونديروه يتشحر. اول حاجه فاحنا كناخذوا الكبده، وبالنسبه للكبده فاحنا كنحاولوا نحيدوا لها القشره الفوقانيه، فهي اللي كتخليها فاش كطيب كتكون قاصحه. بهذه الطريقه هذه كنمشيو معاها، كتقبض لها الراس وتدخل صبعك تتمشي معاها. كتعاود ثاني تمشي معاها من الجهه الاخرى تتحيدها ثاني. وبالنسبه للكبده فانا عندي كبده ديال البقري، اللي بيدير الغنمي ديالها، اللي بيدير البقري، على حساب كل واحد والاختيار ديالو. كنقطعوها مربعات بهذه الطريقه هذه، وراه كنزيدوها حتى القلب حتى هو، كنديروا القلب ديال البقري الا بغيتي. كاين دابا اللي تياكل القلب ديال البقري، كاين اللي ما تياكلوش. ومن بعد ما تشحرات البصله هي والثومه، كنديروا فوقها الكبده هي والقلب، كنديروا شويه ديال القزبر اليابس، شويه ديال الملحه، الكمون، التحميره كنديروها شويه بزيت، الخرقوم، سكنجبير، الابزار، القزبر ومعدنوس، ونديروا الحامض اللي غادي نحيدوا ليه العلف ديالو، ونزيدوا شويه الماء فاش تطيب لنا الكبيده، ونديروه يطيب. وها الكبده ديالنا وجدات، زيناها بشرائح المصير والزيتون اللي كيتماشى مع الكبده، اللي تعطيها واحد المذاق وواحد اللذه اللي زوينه بزاف. كانت هذه هي وصفه اليوم، فما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. كذلك خليوا لنا اعجاب بالوصفه، وتحياتي.